مرحبا، تعالوا ويانا اشوفكم هذا البيت الاثري. يما تخيل هسه تقول لك موجودة تسرعنا. انا عارفه انت بالاماكن المهجوره. تعال اطلعي، انا جاهز. بابا علم الله ايش قد حلو. بس راح اشوفكم غرفة grandpa. grandpa مثل ما تعرفون ولد، فتعال. وهاي هي غرفة grandpa، خلينا ندور عنه. تعال. بسم الله. حبيبي، وينك؟ وينك؟ بقى التلفزيون القديم خبر. التلفزيون. اوبا، الكمبيوتر القديم، الله، هيك كانت الكمبيوترات القديمة. بابا، شنو شعورك لو عندك هيك كمبيوتر قديم؟ ممنوع ممنوع اللمس. وهنا شوفوا شنو شفنا، خلانا نطلع نركض من الخوف. قديم تخبل. شوف شو هاي جمجمة. يلعن. هذا grandpa. شو نركض؟ سوى اكو غرف بالبيت. تعال، هسه راح نشوف. شوف هاي المكتبة، ما شفنا المكتبة. وهنا أمي أصرت إنه هاي مكتبة، وشوفوا شنو طلعت. هاي البنية الزومبية، هاي الشبحة. الله عليك، خلينا نشوف. هاي مو مكتبة، ديكورات. يلا تعالوا نشوف بقية الغرف. مخيف. وين الشباب؟ والله خايفة علاوي، لا. وينكم؟ بيت مخيف يلعن. المهم احنا نعتبر خلصت جولتنا. لا، ما خلصت بعدك. وهنا أمي ما قبلت تنزل هذا المكان لأن صدق كانت خايفة. إيه، يا الله، المشي هنا تخوف. خوف. خطر. بس. خطر. خلينا نشوف هو الصالة مال granny، الصالة مال granny. لا لا، مخيف. شوفوا هاي الصالة مال granny، شوفوا لأنه بيها هيك هواي أشياء. وتطفر هنا بدون محجر. عادي، هي دائما granny تجي من هيك من فوق تطفر علينا وتقتلنا. وهنا راح نفتح باب ونفوت مكان جديد. مدفأة. ايش قد حلو. تلفزيون مال الأيام الجديد الجديد. هذا الباب اللي خفنا نفوت له، من هناك طلع على باب ثاني. يلا يوقع علينا هالبيت الأخير. وهسه راح نشوف شيء كلش غريب. هذا شنو هذا؟ هذا سجن بالبيت؟ وهذا لا لا، هذا شو اسمه، مصعد يمكن. تدرون هذا شنو؟ السجن ما لما بدت القصة، لما granny قتلت ابنها حبسته هنا. هذا هو السجن. ده مرتب القصة على granny، هاي هي بعد. والله خلينا نطلب مصر. شوف، على أيام زمان وأكو تطور وأكو، يعني تخيل إنه هذا داخل البيت مصعد، تخيل. شوف بابا، هاي اللي فوق كلها، وهاي الدقم مالته، وهذا حتى رواية. تقريبا هو فندق متكون من ثلاث طوابق وبمصعد. درج ما معروف. صعد على السطح. لا، خلينا نشوفه. نمشي. ما يصعد على السطح، يصعد على شيء ثاني. مال granny قصدي، يعني الحمام مال هاي العائلة كلها. لسه هنا شوية أهون جديد، احنا مصورين بيه هذا البيت بس ما رايحين هذيك الصفحة القديمة هاي كلش. الصالة الحقيقية. هاي الصالة كم مرة صورنا بيها؟ مرة. لا، أكثر. والله مرة. هاي واجهة البيت. خلصت جولتنا بهذا البيت، حطوا like واشتركوا بالقناة.